ممكن تلاحظ عزيزي المتابع اني قد اعلنت عن لعبة ستيت اوف سرفايفل من اول، وممكن تتساءل ليش بتعلن لهم مرة ثانية؟ واحد غيرهم بيدفعون للاعلان، للامانة اللعبة جدا رهيبة، والمرة هذه جابوا لكم مكافآت داخل اللعبة، 400 تذكرة حظ راح تقدرون تحصلون عليها من داخل اللعبة كمكافأة لكم. لعبة ستيت اوف سرفايفل يا اخوان هي لعبة البقاء على الحياة، في زومبيز موجودين داخل هذه اللعبة، اذا ما هربت منهم جيجيز انت ميت. اللعبة يا جماعة الخير سووا تعاونات رهيبة مع ذا ووكينج ديد ومع الجوكر، والله يستر ايش التعاون الجاي راح يكون. المميز باللعبة يا اخوان انه فيها ابطال عربيين، زي ما تشوف عزيزي المشاهد هذا البطل حقي اسمه باسل، وباسل من قوة ما هو زاحف ما يمشي لحاله، يمشي معاه نمر. داخل اللعبة يا جماعة الخير انصحكم انه في البداية تبنون قاعدة، بعد كذا مباشرة حاول تجمع موارد وتبدا تجند الابطال علشان وقتها تكون مستعد تحارب الاعداء وتحمي القاعدة. برضو من الاشياء اللي تميز اللعبة يا اخوان ان فيها اطوار متعددة، يمديك تلعبها ما يكون عندك طور واحد تلعب وتزهق. برضو يمديكم تسوون تحالف داخل هذه اللعبة انت واخوياكم، يمديكم تتحالفون برضو معاي ونجلد الزومبي سوا. عارفين اللعبة برمضان يا اخوان مقدمة لكم سحب على 400 تذكرة، وبرضو مسوين عروض رمضانية خاصة لكم، وبرضو يمديكم تضيفونهم على حسابهم الخاص في تيك توك علشان تحصلون على جوائز اكثر. حملوا اللعبة يا اخوان من الرابط الخاص فيني اللي موجود تحت في صندوق الوصف، واذا كنت اول مرة تحمل اللعبة راح تدخل بالسحب على 50 بطاقة ستور واشتريات من امازون، وبنفس الوقت تستخدموا الكود الخاص فيني اللي طالع لكم الان بالشاشة علشان تحصلون على حزمة رهيبة داخل التطبيق. State of Survival. Play now. السلام عليكم. فيديو اليوم بيكون بسيت اب ولوكيشن مختلف، مشينا. لا نايس، وصلنا الموقع يا اخوان. دقيقة خلونا نثبت الكاميرا. اوكي اعتقد الوضع كذا طيب. 3 2 1 خلونا نبدا. اوكي يا جماعة الخير، انا حاليا واتوقع زي ما هو واضح موجود في فندق، ولكن ليش؟ علشان اقول لكم قصة غريبة ومرعبة صارت في احد الفنادق اللي موجودة بالعالم. القصة اللي راح اقول لكم اياها يا اخوان حقيقية 100%، والقصة هذه هي واحدة من اغرب القصص اللي انا سمعتها بحياتي، واللي متأكد انها برضو راح تكون واحدة من اغرب القصص اللي انت راح تسمعها. قصة من غرابتها تدخلت فيها الشرطة، واللي صرح واحد منهم في نهاية هذه القصة انه هذه اغرب قضية تمر عليه، مع العلم انه هو شغال تحقيق مع الشرطة لمدة 30 سنة. واو 30 سنة ما قد مرت عليه قصة زي القصة هذه. متحمس جدا اني اقول لكم القصة، ومتحمس اعرف تحليلاتكم عن القصة اللي راح نسمعها بعد شوي تحت في الكومنتات. فبدون ما نطول اكثر خلونا نبدأ بالقصة. الفندق اللي راح نتكلم عنه يا جماعة الخير هو فندق السيسل. الفندق هذا هو واحد من الفنادق المشهورة جدا في أمريكا، تحديدا في لوس أنجلوس. افتتح هذا الفندق يا اخوان في عام 1927. الفندق هذا كلفهم وقتها $1,000,000، ولما تتكلم عن $1,000,000 سنة 1927 كان يقول لك الآن 13 مليار مثلا. فندق كانت تكلفته جدا غالية، وكان واحد من أفخم الفنادق اللي موجودة في لوس أنجلوس. الفندق هذا جدا معروف، وأي واحد كذا من الطبقة المخملية غني كذا مثلي، لا أمزح، اي واحد كان ثري وعنده بزنس ولا رايح اجازه يبغى يرفه عن نفسه كان يسكن في هذاك الفندق. الفندق يا اخوان من كثر ما كان فخم وكبير كان يحتوي على 700 غرفه. فندق محترم زي الفندق اللي انا فيه الان. بعد فتره قصيره جدا يا اخوان من افتتاح هذا الفندق الفخم، بوف صار شيء ما كان بالحسبان. انهارت الاسهم، المصانع وقفت شغل، الاعمال الوظائف كلها اختفت. الناس وقتها صاروا طفاره حرفيا، كان في ازمه ماليه تمر فيها امريكا مما ادت الى هذا الشيء. الناس صار ما عندها فلوس، والفندق غالي علشان تسكن فيه لازم تدفع. من وين ادفع لك؟ ما عندي فلوس، كلنا مطفرين. وقتها هنا يا اخوان فندق السيسل وادارته قالوا خلونا نسوي شيء علشان نمشي سوق الفندق، احنا مارين بازمه، ما في سياح قاعدين يجونا، ما قاعدين نأجر الغرف. فقرروا وقتها قرار من بعده راح تتغير احداث هذه القصه. قرروا اداره هذا الفندق يخسفون بالاسعار، يسوون تخفيضات. على سبيل المثال غرفه قيمتها 500 ريال بالليله الواحده تصير ب3 ريال، بدل ما تروح تشتري مثلا بيبسي تروح تاخذ غرفه في فندق. الجدير بالذكر يا اخوان، طبعا قولوا لي ايش رايكم بكلمه الجدير بالذكر تحت الكومنتات بعد ما اخلص. الجدير بالذكر يا اخوان انه في الحاره اللي جنب هذا الفندق دائما يكونون فيه ناس مشردين، الهوملس اللي ما عندهم بيوت. في امريكا كانوا دائما قاعدين هناك وينامون هناك، وكان هذا المكان يعني زي ما تقولون هو موطنهم او مكان تواجدهم. فبعد ما فندق السيسل الفندق الفخم نزل اسعاره، بدوا المشردين يا اخوان يسكنون في هذا الفندق. For like $2-3 a night. هذا يا اخوان واحد من المشردين يقول لك كنت اسكن في فندق
السيسل ب$2 بالليله 7 ريال والله. وبس الخبر انتشر عند كل المشردين عارفين، فصار فندق السيسل الفندق الفخم اللي يسكنون فيه كل الاغنياء، صاروا اغلب الناس اللي ساكنين فيه هم الناس المشردين. وبعد ما انتشر الخبر هذا يا اخوان صاروا حتى القتله وتجار المخدرات عافانا الله وياكم، كل الانواع السيئه اللي ممكن تتخيلها ببالك صاروا يسكنون في هذا الفندق. ومن وقتها انتشرت الشائعات انه فندق السيسل هذا هو فندق جدا سيء، وما ننصح احد خايف على نفسه انه يسكن فيه. خلوني اعرفكم يا اخوان على هذه البنت هذه اسمها ألي سلام. البنت هذه كندية من اصول صينية، في يوم من الايام قررت انها تسافر لوحدها من كندا الى امريكا وتحديدا لوس انجلوس. عمر ألي سلام يا اخوان 21 سنه. يوم قررت انها تروح بنفسها الى امريكا اهلها في البدايه ما رضوا، ولكن قالت لهم انا ابغى اكتشف الحياه وابغى اخذ راحه من الدراسه ومن كل شيء، وبنفس الوقت راح اوعدكم اني راح اراسلكم واطمنكم علي بشكل يومي. وقتها الاهل اقتنعوا وقالوا خلاص اوكي تروحين ترجعين بالسلامه ان شاء الله، لكن دقي علينا كل يوم. والله بالفعل ألي سلام ضبطت شنطتها راحت لوس انجلوس. وين اسكنت في فندق سيسل. غريب جدا اختيار ألي سلام كان لهذا الفندق رغم كل الشائعات اللي كانت جالسه تطلع عنه. الزبده يا اخوان ليسا قعدت اليوم الاول، اليوم الثاني، الثالث، كانت في كل يوم تتواصل مع اهلها وتقول لهم ايش سويت اليوم، ايش اكلت، ايش شربت، وين رحت، وين بروح بكره. كانت على تواصل دائم مع اهلها الين ما وصلنا الى يوم 31 يناير 2013. في هذا اليوم ألي سلام وقفت تتواصل مع اهلها يرسلون لها رسائل ما ترد، اهلها يتصلون عليها ما ترفع الجوال. هو ايش فيه؟ كل يوم قاعده تتواصلين معانا، ايش صار اليوم؟ هنا اهلها على طول اتخذوا الخطوه الصحيحه طبعا، ورفعوا السماعه واتصلوا على الشرطه واعطوهم السالفه كامله. الشرطه بدورهم وقتها استلموا البلاغ، توجهوا لفندق السيسل وسالوا عن البنت عند موظفين الاستقبال، وموظفين الاستقبال عرفوها وقالوا يس هي دائما تمر علينا تسالنا بعض المرات عن بعض الاماكن السياحيه اللي تروح لها. ولكن الغريب والشيء اللي يصدم انه جاء موعد التشيك اوت، الخروج من الفندق اللي لي سلام. ووقتها دخلنا غرفه لي سلام لقينا كل اغراضها موجوده، ما شالت ولا شيء من الغرفه، ولكن لي سلام ما هي موجوده. دايم وين اختفت البنت؟ ودام اغراضها باقي موجوده بس البنت مختفيه، واضح انه صار لها شيء. وهنا الشرطه طلبوا من موظفين الاستقبال انهم يراجعون كل كاميرات المراقبه اللي كانت موجوده بالفندق بحثا عن اي شيء ممكن يورينا ألي سلام وين كانت او وين راحت او اخر مره ظهرت فيه قدام الكاميرا. وبالفعل يا اخوان فتشوا كاميرات المراقبه ولقوا لقطه لألي سلام وهي كانت موجوده في احد المصاعد بالفندق. المقطع اللي بتشوفونه الان يا جماعه الخير هو مقطع حقيقي مصور من كاميرا الفندق، خلونا نشوفه مع بعض. في البداية دخلت ألي سلام وبشكل غريب جدا بدأت تضغط على أكثر من زر في نفس الوقت بالمصعد. بعد كذا تروح توقف بالزاوية وتنتظر باب المصعد انه يقفل علشان يطلع للأدوار اللي هي ضغطتها. جلست تنتظر كم ثانية ولكن باب المصعد ما قفل، وهنا سوت حركة جدا غريبة. وات؟ ليش جات من الزاوية وطلت كذا بشكل سريع كأنه في أحد ناوي يلحقها مثلا، ورجعت بعدين وقفت بشكل ثابت في النص؟ ايش فيه؟ يهو هي ليش قاعدة تتخبى بالطريقة هذه؟ هل معقولة في أحد كان قاعد يلحقها؟ طلعت بعد كذا من المصعد وبدأت تناظر في جهة اليمين. قدمت خطوة فجأة وبدأت تناظر يسار وسوت الحركة الغريبة هذه، وبعدين رجعت داخل المصعد، وبعدين رجعت طلعت منه. رجعت البنت مرة ثانية دخلت المصعد وبدأت تضغط الأزرار اللي على اليسار مرة ثانية. الغريب بالموضوع يا جماعة الخير انه انتم ملاحظين الى الآن المصعد ما قفل. العادة المصعد تضغط زر يا حبيبي 3 ثواني اللي هو مقفل، ليش الى الآن المصعد ما تحرك؟ وبعد كذا خرجت من المصعد وبدأت تسوي حركات غريبة بيدها وكأنها قاعد تتخاطب مع شخص موجود على الجهة اليمين. الحركات اللي قاعد تسويها كانت جدا غريبة ما لها أي معنى. وبعد كذا قررت ألي سلام انها تمشي. من الاشياء الغريبة اللي حصلناها بهذا الفيديو، بعد ما طلعت البنت من المصعد قرر انه يقفل ويشتغل، مع العلم انه ألي سلام كانت موجودة داخل هذا المصعد وكانت تضغط على كل الازرار في امل انه المصعد هذا يسكر ويمشي. هذه اللقطة يا جماعة الخير كانت هي آخر لقطة صادتها كاميرات المراقبة لألي سلام. في شغلة غريبة لاحظوها الناس في الفيديو وقت ما طلعت وقاعدة تسوي حركات غريبة. بعد ما سوت حركاتها هذه ومشت، لو تلاحظون عند رجلها الله يكرمكم بعد ما مشت كان في رجل شخص ثاني بينت في آخر فريم من هذا الفيديو.
الشخص هذا من وين طلع؟ وين كان بالضبط؟ وهل هي من جد اصلا رجل؟ ايش الشيء هذا بالضبط؟ الله اعلم. الزبده الشرطه بعد ما شافوا هذا الفيديو قرروا يفتشون كل الفندق، دخلوا كل الغرف، فتشوا كل الممرات، فتشوا حتى الموظفين، حققوا وياهم، حققوا مع كل سكان الفندق، اطلعوا حتى للسطح، دوروها في كل مكان ولا لقوا لها اي اثر. بعد كم يوم يا اخوان في زوجين من بريطانيا قرروا انهم ياخذون اجازه ويروحون الى امريكا، وكانوا وقتها هم جالسين يسوون الحجوزات، قاعدين يدورون عن فنادق رخيصه، باقات فيها خصومات ومن ذا الكلام، ولقوا باقه بسعر مناسب لهم، بس ما كان مكتوب على الباقه هذه اسم الفندق اللي بيسكنون فيه، كانوا كاتبين فندق موجود في لوس انجلوس، وقالوا اوه ديم اكيد فنادق لوس انجلوس كلها جامده، فاختاروا الباقه هذه وصاروا للفندق، وطلع فندق ايش؟ فندق السيسل. يقولون الزوجين اول ما دخلنا الفندق كان المكان او الغرفه مليانه غبار، كان المكان ما هو نظيف، السجاده نفسها لزجه شوي، كانك لما تدعس عليها برجلك لازم ترفع رجلك مع ضغط شوي من كثر ما كانت لزجه، ولكن قالوا كمان احنا ماخذينها بسعر رخيص واحنا مسافرين، ايش اللي بنسويه بالفندق؟ بننام بس ونقوم نغسل وجهنا ونطلع. بالفعل هذا اللي صار، قعدوا اليوم الاول الثاني بدوا يلاحظون وقتها لما يجون يغسلون وجيههم او ياخذون شاور مثلا انه الماي يطلع منه لون غريب، وحتى وهم يشربون مويه يقولون انه المويه لها طعم برضو غريب، فقرروا وقتهم من المنطق طبعا انهم يكلمون اداره الفندق ويقولون لهم يا حبيبي تعالوا صلحوا المويه حقتكم، ايش فيه؟ ايش الصدى اللي موجود في هذه الماي؟ طبعا كان وقتها يا اخوان مر على اختفاء الي سلام 3 أسابيع، 3 أسابيع من البحث والتحري، والى الان ما لقوا الي سلام. نرجع لموضوع الزوجين اللي بلغوا عن صدى الماي لإدارة الفندق، واللي بالفعل إدارة الفندق رفعوا السماعة، كلموا فريق الصيانة وقالوا لهم روحوا ضبطوا هذه المشكلة. والله بالفعل فريق الصيانة توجه للسطح، جابوا الدفاع المدني طبعا علشان ايش؟ يطلعون للخزانات حقة الماي، بحكم ان خزانات الماي في السطح كانت جدا عالية، كان على السطح في 4 خزانات، والله وابد جو الدفاع المدني حط سلم على احد الخزانات، اطلعوا فوق افتحوا الخزان، وهنا كانت الصدمة، جثة أليسا لام كانت موجودة في الخزان. يا ساتر، كانت الجثة عارية وشبه متحللة، الناس انصدموا وقتها وبدأ مليون سؤال ينطرح في أذهنتهم، معقول احنا كنا قاعدين نغسل وجيهنا ونشرب من ماي كان مختلط بجثة؟ والغريب أكثر ايش وصل البنت هنا؟ ايش اللي صار بالضبط؟ تواصلوا وقتها على طول إدارة الفندق مع الشرطة على طول جو مباشرة للموقع وبدأوا يباشرون التحقيق. زي ما قلت لكم قبل شوي انه في 4 خزانات موجودة على السطح، ولكن كل خزان مرتفع جدا، وبرضه كل خزان مقفل بسلاسل قوية جدا، والسلاسل هذه ما تنفتح الا بمفتاح، والمفتاح هذا مو موجود الا مع الموظف المسؤول عن هذه الخزانات. الغريب بالموضوع انه يوم فتحوا الخزان اللي لقوا فيه الجثة كان الخزان مقفل بهذه السلاسل، فمستحيل اللي سلام تخيلت الخزان بنفسها وبعدين قفلت الخزان بالسلاسل. هنا الناس قالوا بس واضحة هذه جريمة قتل ما يبيها. ولكن الغريب والشيء اللي يصدم انه الشرطة اخذت الجثة وسوت لها تشريح، وبعد ما شرحوا الجثة اكتشفوا انه ما في اي اثار اعتداء ولا عنف ولا حتى مقاومة على جسد البنت، وبنفس الوقت ما كان في اي اثار لتعاطي مثلا حبوب مخدرة او حاجة، البنت كانت سليمة 100%. طيب كيف؟ إذا هي ما تقدر تدخل بنفسها وتقفل السلاسل، وإذا بنفس الوقت ما كان في أحد سوى الفعلة هذه، كيف الشيء هذا صار؟ فقرر وقتها الشرطة يحطون إنه القتل صار بالخطأ كذا بس، مو قتل غير متعمد ولا انتحار مثلا، لا قتل بالخطأ، انه هي بنفسها طلعت للسطح وتزحلقت مثلا وطاحت وصار اللي صار كذا. اهل البنت طبعا وقتها ما رضوا، شيء ما يدخل العقل، فقرروا يرفعون قضية على إدارة الفندق، وقالوا يا حبيبي انتم مهملين وانتم السبب في وفاة بنتنا، لو انكم اصلا مهتمين بسلامة النزلاء اللي عندكم بالفندق كان قفلتوا باب السطح اصلا ولا تخلونه مفتوح. للأمانة كلامهم جدا منطقي، ولكن الصدمة انهم خسروا القضية. بتقول لي ليش خسروا القضية؟ لانه ابواب السطح كانت اوريدي مقفلة. يقول لك باب السطح كان مقفل وما حد يقدر يفتحه الا السكيورتي، واذا انفتح باب السطح في جهاز انذار يسمع كل من بالفندق. لا حول ولا قوه الا بالله يا اخوان، قسم بالله العظيم قصه غريبه جدا. وقتها الشرطه قالت واضح انه البنت طلعت من الشباك وتسلقت للسطح وسوت اللي سوته. قفلوا القضيه يا اخوان، خلاص البنت ماتت بالخطا. انتهت القصه هنا يا اخوان، وتقفل الموضوع بالطريقة الغريبة هذه. القصة هذه والخبر هذا انتشر بكل مكان، وناس كثير على اليوتيوب قاعدة تسوي تحريات وتعطي نظريات من عندها تفسر أحداث القصة الغريبة هذه، ولكن كل واحد كان يعطي نظرية من عنده، ونظرية محتمل أنها تكون صح، محتمل برضو أنها تكون غلط، فما في أي أحد إلى الآن متأكد من الشيء اللي صار لهذه البنت. بس بتأكد من شغلة،
يس. يعطيكم العافية على المشاهدة يا اخوان. لو كنتوا حابين تشوفون وثائقي يتكلم بشكل كامل عن القصة هذه بالصور بالأدلة بكل حاجة مع تفاصيل زيادة أنا ما قلتها علشان المقطع ما يصير طويل، هذا اسم الوثائقي يا اخوان موجود بنتفليكس. أنا شفته صراحة وانصدمت وتفجر مخي كثر ما هو مصدوم، فقلت بس والله ما أصدم لحالي والله اللي خلي متابعيني ينصدمون وياي. اكتبوا لنا يا اخوان تحليلاتكم ورايكم عن القضية هذه اللي صارت، خرجوا لي كل اللي بداخلكم يا اخوان. طبعا في شيء قريته كذا على جنب يقول لكم ان الفندق هذا يا اخوان مسكون وشوهد كم شبح موجود في هذا الفندق كان على الفرق، كان يتمشى بين الممرات وزي كذا. فهل الشيء هذا له علاقة بالحدث الغريب اللي صار مع علي سلام؟ الله اعلم، انا ما ادري. المهم اللي هنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، يعطيكم العافية على المشاهدة. اشوفكم ان شاء الله اخر الفيديو جاي. كان معكم عبد الله ويلا سلام. كلنا الليك تبزع التوب حسدوا فيك نهار وليل جو اللي فليك شارع وبيت ظبط الكيف يا بتكلم بالجينز انا مش شايف غير اسمع ترين سامع وعارف ان احنا كينجز واللي متضايق دق جرم اللين يا